اللهم أعني على جبري قلبها الذي انكسر، وأن اجعل سعادتها على يدي. اللهم أعني على أن أذيقها سعادة ما ذاقها بشر، وازرع في قلبي بحبها سكينة كسكينتك التي تنزل على عبادك مع المطر. اللهم أنت ربي وأنا عبدك، مكني أن أشكر نعمتك إذ التقينا، ومكني أن أنزل بحزنها ربيع فرح لا يبقي من حزنها ولا يذر.